تنويه مهم يا عزيزي المشاهد، قبل ما تكمل تشوف هذا المقطع لا تنسى تقرأ أذكارك وتقرأ المعوذتين وآية الكرسي، لأن المقطع يحتوي عن معلومات عن عالم الجن وعن أنواع الجن. فاقرأ أذكارك لأنه احتمال يكون جالس جنبك ويسمع معاك المقطع يتفرج معاك، فتعوذ من الشيطان الرجيم واقرأ أذكارك وآية الكرسي. مشاهدة ممتعة. السلام عليكم، كيف حالكم؟ عساكم طيبين. معكم أحمد حمود من قناة مستر حمود على اليوتيوب. طبعا يا جماعة الخير، مقطعنا لليوم يتكلم عن عالم الجن. أكيد قد مر عليك يوم سألت نفسك إيش طبيعة الجن؟ وإيش أنواعهم؟ صح ولا لا؟ قبل ما نبدأ المقطع لا تنسى تدعمني بالله، تشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات، ويلا نخش على المقطع. مشاهدة ممتعة. كثير من الناس يهتمون بهذا العالم المخيف والمرعب، وفي كثير من الشيوخ تكلموا عن الجن وقالوا إنهم يشوفونه ولا نشوفهم، ويأكلون زينا ويشربون زينا ويتكاثرون زينا، وهم أجناس وأصناف وألوان، ولهم ديانات سماوية يعني زي الديانات اللي عندنا موجودة، في المسلم وفي اليهودي وفي النصراني وفي البوذي وفي المسيحي إلى آخره. وفي الموروثات الشعبية هناك الكثير من الأساطير والروايات اللي تتحدث عن عالم الجن. وأزيدكم من شعر بيت، في مؤلفين خصصوا إنتاجهم الفكري في البحث عن عالم الجن وعن طبيعتهم وعن أصنافهم. وطبيعة الجن ورد في الروايات الإسلامية أن الجن مخلوقات من نار، وهم عبارة عن كتلة واحدة، بمعنى أنه ما عندهم لا معدة ولا أحشاء ولا شيء، هم كتلة واحدة، ولهم ألوان كثيرة تماما كالألوان الموجودة على لهب النار، مثل الأحمر والأصفر والأزرق والأخضر والأسود. وأنواعهم طبعا الجن أنواع كثيرة، وكل نوع يعكس طباع هذه المخلوقات الخفية. النوع الأول نوع الضوئيون، وهذا النوع مختص بالمسلمين فقط، هم أحفاد الذين عاشروا زمن الرسول صلى الله عليه وسلم وحضروا معاه دعوته للإسلام، وهم يعتبرون من أقوى أنواع الجن، ولكن عددهم قليل بالنسبة لبقية أنواع الجن. ويستطيع الجن الضوئي بقتل 100 شيطان بضربة واحدة في المعركة الذي تحدث بين المسلمين والشياطين. النوع الثاني القمريون، وهذا النوع يمثل حيث العدد 80% مسلمين و20% شياطين، ويعتبر ثاني أقوى أنواع الجن بعد الضوئي. ويستطيع أبناء الجن الضوئي والقمري التزاوج بينهما دون غيرهما من الأنواع، وهذا يكون بس للجن المسلمين اللي بينهم. أما 20% الشياطين فيتزاوجون عن طريق القطط. النوع الثالث وهو الجن الناري، وهم يعتبرون من أصل الجن، وما كان موجود أي نوع من أنواع الجن في بداية الخلق إلا نوع الناريون مثل إبليس وأولاده، وهذا النوع هو يعتبر أكبر نوع في أنواع عالم الجن، ويوصل تقريبا عددهم إلى نصف عدد الجن موجودين في هذا الكون. تخيلوا إلى النصف عددهم لحالهم، النوع الناريون. النوع الرابع وهم المائيون، وهذا النوع يعيش في الماء، ويعتبروا فصيلة كبيرة جدا ومهمة جدا، لأنه منهم مقاتلين وأطباء وعلماء. وإذا أراد هذا النوع من الجن الطيران فإنه يقدر بمساعدة بخار الماء وخطوط ضوئية معقدة إنه يطير. النوع الخامس وهو نوع الترابيون، وهذول النوع يعيشون في باطن الأرض، يعني تحت الأرض وباطنها، على اسمهم الترابيون، في التراب تحت. ويستطيع هذا النوع التنقل في باطن الأرض بسرعة عجيبة من خلال الشقوق والفراغات الموجودة في باطن الأرض، ويقدرون يستخدمون أنفاق خاصة. وهذا النوع يعتبر من أكثر أنواع الجن من حيث الطول، بل هم يعتبرون من الأقزام. وهذا النوع من الجن يعتبر من أكثر أنواع الجن احتكاكا بالإنسان، وهذا النوع الذي يتواصل معهم في أعمال السحر والشعوذة. ويسكن الترابيون البيوت المهجورة، وهذا النوع يعتبر من أكثر أنواع الذي يستخدمها الساحر عند سحر الإنسان، لأنه هذا النوع من الجن يطير وعنده القدرة على اختباء في باطن الأرض وبين الجدران والشقوق. وآخر نوع هو الجن العادي، وهذا الجن اللي يسكن في البيوت والمراحيض واللي تشوفونه في المرايات، وهذا النوع من الجن يمكن جالس معاك يتفرج معاك المقطع واقرأ أذكارك يا عسل. وطبعا هذا الجن ما يؤذون إلا في حالات نادرة، ويعتبرون أضعف أنواع الجن من حيث القوة البدنية. اوكي يا جماعة الخير، انتظر قبل ما تطلع من المقطع. الحين راح تقول ليش خرجنا من جو الرعب وهل المقطع بس 5 دقائق؟ نعم عزيزي المتابع، المقطع 5 دقائق، والحين راح اقول لك كل الاسباب، ولكن لا تطلع من المقطع واسمع الكلام كله، لانه الكلام كله مهم، وراح اطلبكم طلب في هذا الكلام. طبعا يا جماعة الخير، تخيل انك جالس تجهز للمقطع لمدة 3 ساعات من تصوير وتجهيز وترتيب المكان، بعدين تكمل 8 ساعات مونتاج للمقطع، وبعد ما تخلص مونتاج تكتشف ان المقطع طلع 5 دقائق وفي أجزاء كثير ما تصورت. اوكي هنا بتحس بالندم والقهر، ما خلاص انت بتقطع صح؟ اوكي انا عارف هذا اللي صار لي. يا جماعة الخير، انا ما عندي سيت اب خاص حلو، فلما اقعد لما اجي بصور اقعد مدة كذا طويلة حق ساعة يمكن
قبل ما اجهز لكم سيت اب مرتب على السريع كذا، يعني انا ارتبه على السريع، اجيب كذا واجمعها وارتبها فيطلع سيت اب بسيط عشان اطلع لكم بلقطة حلوة. فهمتوا علي؟ واخذ على حسب المقطع كذا مدة اصور فيها. فالمقطع حقمت اخذت مني ساعة تقريبا او ساعة ونص، وترتيب المكان ساعة ونص، فصار 3 ساعات بس خاصة بالتصوير والترتيب. فتخيلوا يا جماعة الخير، فبعد هذا كله التصوير والترتيب وكل شيء المونتاج اخذ مني تقريبا 4 ساعات او 5 ساعات، فكملنا تقريبا 7 أو 8 ساعات مونتاج وكل شيء. بعدين اكتشفت انه المقطع طلع بس 5 دقائق. يا جماعة الخير انقهرت والله، حصلت لقطات كثير ما طلعت، ولكن ال5 دقائق ان شاء الله باذن الله انها عجبتكم، وان شاء الله باذن الله المقاطع تعجبكم. ولكن الشيء اللي بقول لكم عليه انه انا كصانع محتوى ومبتدئ وزي كذا، فالتعب نسبة 100% راح يكون علي. اوكي الحين كيف التعب عليك 100%؟ طيب بالنسبة للتصوير والمونتاج وتجهيز الافكار وكل شيء يكون علي. يعني مثلا الان انا بصور لكم مقطع، الفكرة لازم اعصر مخي عشان اطلع لكم فكرة، هذا واحد. لازم اعصر مخي عشان اطلع لكم لقطات عن الفكرة، 2. هذا 2. 3. لازم اطلع لكم سيناريو او يعني طريقة كلام للمقطع او ترتيب للكلام كله للمقطع. 4. اجهز لكم السيت اب البسيط على الجو حق المقطع. يعني مثلا مقطع رعب اجهز لكم المكان على انه رعب، تشوف هنا عروسة او لعبة او ميكي ماوس او ايا كان، تشوف في الشاشة كذا احط لكم نار وحطب، يعني جو رعب وكذا. مقطع مثلا نظريات احط لكم برضو اشياء كذا حق جو المقطع، فيقعد اخذ مدة قبل ما ارتب لكم وافكر ايش اسوي لكم في السيت اب واخليه شكل معين، لانه انا ما عندي سيت اب خاص ولسه يعني ما طلعت سيت اب. ولكن الشيء الاخير يا جماعة الخير هو المونتاج كله علي. يعني بعد ما اتعب واصور وخلاص كذا ساعة ونص تصوير وجالس قدام الكاميرا والاضاءة على العين وطفش وخلاص، اضطر هنا اني اروح اوقف تصوير وارتب ارجع كل شيء مكانه. يا جماعة الخير ارتب كل شيء وياخذ مني هذا وقت، وبعدين اروح وامنتج، بعدين احصل لقطة ما هي موجودة واروح اطلعها من جوجل او من ايا كان مكان، يعني لقطة عن الموضوع اللي قاعد اتكلم عليه، واقعد اجمع اللقطات اللي ما حصلتها وزي كذا، فاتعب على هذا الموضوع. بعكس اليوتيوبر الكبار، مو كلهم بس اليوتيوبر الكبار اغلبهم يكون عنده فريق اعداد، فريق تصوير، فريق تجهيز الافكار وذي الاشياء. يعني يجيك الفريق يعطيك الفكره والسكريبت جاهز كذا، يديك اياه يقول لك امسك هذا افتح الكاميرا بس اقرا. فهمتوا علي؟ يعني ان كان قصه بس اقرا وخلاص، يقعد هو يقرا قدام الكاميرا خلاص، يقوم من مكانه من كرسيه، هم يجهزوا له كل شيء، يمنتجوا له من الف الى ياء، كل شيء يجهزوا له اياه وينزل على اليوتيوب. ولكن انا اسوي هذه كل الاشياء حق الفريق وحق نفسي وحق كل شيء. فهمت علي؟ فالتعب بيصير علي 100%. فالشيء اللي احتاجه منك عزيزي المتابع عشان ما اطول عليكم يا جماعة الخير، مقاطع ان عجبتك ونالت على اعجابك وان عجبك هذا المقطع خصوصا، حط لايك واشترك في القناة، فعل زر التنبيهات واكتب لي كومنت عسل يشيل التعب مني، يشيل القهر اللي صار، اللي نص التعب كله راح علي طلع ما تصور. فيا جماعة الخير عجبك المقطع خذ المقطع وانشره لاخوياك، كلهم يشتركون وينشرونه لاخوياهم يشتركون عشان القناة تبدأ تكبر وتنتشر، ويبدأ يجوني متابعين كثير، ويبدأ المتابعين يساعدوني في الافكار، يصير المتابعين يعطوني افكار يقولوا لي والله عندنا فكرة فيصير حمل يروح مني اللي هو فكرة حمل الافكار، ويبقى لي حمل المونتاج وحمل التصوير، وان شاء الله باذن الله مع الايام نكبر ونتطور. وبس يا جماعة الخير الين هنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى ان المقطع نال اعجابك. لا تنسى تدعمني باللايك يا عسل، تشترك في القناة لانه الاحصائيات طالع عندي انه كثيرين يشوفون المقطع وهم ما هم مشتركين، فاشترك يا عسل وسوي حساب واشترك عشان تدعمني لما نوصل رقم جديد في اقرب وقت. واتمنى انه اذا عجبك المقطع تعطيني رايك على المقطع وتعطيني رايك على الخلفية والجو والاسلوب وكل شيء. شكرا على المشاهدة، اشوفكم على خير، فمان الله.